يا ويناه؟ الحاج خدام تاع البلدية الحاج، راني جيت نخدم، بعثوني سونلغاز، جيت نخدم في l'électricité تاع الباب، الله يستعمل. يا ويناه؟ الحاج قلت لك الخدام تاع البلدية فتح لي الباب، راني جيت نخدم بال électricité، راها السخانه وراها القوايل الصمايل. يا ويناه؟ يا الحاج افتح لي الباب يرحم والديك، راها الناس تسقل فيا، راني قلت لك جيتك نخدم لك بال électricité، افتح لي الباب يرحم والديك، قاعدين نخدم. يا ويناه؟ يا الحاج النيك الزبي يا سيدي النيك، قلت له افتح لي الباب الحاج، نعدل شوية الخدامة راحوا. يا ويناه؟ يا الحاج l'électricité ليك مخ يا سيدي، السخانه ناكل، افتح لي الباب بس. يا ويناه؟ ها وسبي، ها وسبي نوريك ويناه وتخرج امك اللي كانت.